ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رنا بتسلم عليكم وبتقول لكم حطوا لنا اللايك. بصوا بقى معانا الاكله الشعبيه. في ناس عليها بتقول كشري. تمام، بس انا بسميها رز بعدس، او زي ما انتم شايفين كده بطاطس وثلاث بيضات. عايزه اقول لكم اكله كانت زي السكر والعسل يا جماعه. هنسلق الثلاث بيضات. اذكروا صلوا على النبي الاول، واذكروا الله الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. صلوا على النبي بقى كده يا جماعة في الكومنتات. بصوا بقى معانا شوية البتنجان العسلية دول، والفلفل كانوا آخر قرنين فلفل عندي والله. والبتنجان دون جايبة الكيلو منه ب5 جنيه. عايزة اقول لكم اللي هو البتنجان التاني بتاع المحشي عامل كيلو بالعشرة، ده لقيته الكيلو ب5. وعايزة اقول لكم كتاب الله يا جماعة الراجل اللي انا جبت منه، انا مش بشتري منه على طول الخضري ده لاني بشوفه دايما غالي. لا سبحان الله، عديت من عليه بسأله بالصدفة بكام يا عم البتنجان دون، لقيته بيقول لي ب5 جنيه. ولو اقول لكم يا جماعة الميزان بتاعه، عفوا بقى لاني انا صوتي تعبان شوية وعندي ايه يعني زي برد كده، فسامحوني. تمام. فلقيته بيقول لي ب5 جنيه وصابح وطري وزي الفل. بس هو للآلية يا جماعة فقط. فرحت جايبة 2 كيلو، ربكم والحق العيال بيحبوه قوي. بدل ما بنروح نجيب ب3 جنيه لدعة من المطعم، رحت جايبة 2 كيلو ب10 جنيه. ايه بنسحب منه زي ما انتوا شايفين كده، خدنا حبة واتبقى الباقي. منين ما نعوز نعمل اي اكلة شعبية في اي وقت يبقى عندنا. تمام، صليتوا على النبي. او زي ما انتوا شايفين كده، انا يعني إيه قلت ايه اقطعه بالطريقة دي في السريع. وساعات بروح عاملاه ايه عفوا، وساعات بروح عاملاه بقليه كده، بشقه من النص واروح قليه. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي يا جماعة الخير. احنا دلوقتي بنعمل البطاطس بقى، بعملها صوابع كبيرة. يعني انا بعملها صوابع كبيرة، تخينة تستحمل السليق. عشان هحمرها قلت اعملها الشكل ده بقى واغير. او زي ما انتوا شايفين كده، غسلت الرز كويس. كنا ميتين والله العظيم من الجوع يا جماعة اليوم ده، لاني كنت بعمل طلبات تانية. وقلت ايه بس بقى ايه كنا قلبين الشقة. فقلت ايه بس بقى كفاية لما ايه نقوم نعمل لنا لقمة. والله يا جماعة كان بقيت طلبات عايزة تتعمل وما قدرناش بقى. خلاص الساعة كانت كام؟ 10:30. واحنا ايه كنا فطرانين لقمة كمان خفيفة. فكنا ميتين من الجوع. وادي البطاطس اهي وعاملاها صوابع تخينة ومطخنة السمك بتاعها. دي بقى ايه كاري عندي، ببقى جايباله الرز البسمتي. ولما باجي اعمل ايه اسمها دي الرز بالعدس، هتقولي ايه انت حاطه كتير؟ لا بالعكس، هتشوفي اللون جميل في الاخر. يعني اللي عاوز يا جماعه يعمل يا جماعه الخير كده، عشان في ناس جماعه خير وبيحبوا الخير دون وبيحبوا يعملوا الحاجات الحلوه اللي ايه ربنا يقدرنا يا رب ويديني واقدر اعملها. اللي عاوز يعمل رز بدل رز البسمتي غالي قوي الايام دي، زمانه وصل 70 جنيه، والله ما اعرف سعره بكام. يعمل اللهم صل على النبي الرز عادي ويحط عليه كاري، هتشوفوا اللون في الاخر جميل. الناس اللي بتحب توزع حاجات لله وجبات هتلاقوا اللون جميل في الاخر. تمام. طبعا انا عارفة ان في ناس كتير اكيد عارفة الطريقة دي، وفي ناس ممكن ما تاخدش ببالها. تمام. فبنحفظ بعضنا مش اكتر من كده. ودي رنا زي ما انتوا شايفين كانت هي بتغسل ورايا عشان المواعين اللي احنا بنوسخه وهي بتعمله. تمام. حتى بصوا لو تاخدوا بالكم عمالة برميلها في الحاجات وهي ايه عفوا يا جماعة وهي تغسل. حتى عمالة تقول في الفيديو ده ماما من الواضح انها بتحبني قوي. فانا قلت لها اقفي انت اغسلي ورايا، ده ما عايزة تساعديني. بس خلاها الطيب كان موجود يا جماعة. اللايكات يا جماعة والاشتراكات عشان هما اللي بيحفزوني بإذن الله ان انا اكمل معاكم بإذن ربنا قبل اي شيء. وبيشجعوني قبل اي حاجة. تمام.
صلوا على النبي واذكروا الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، هي انا قلت لها اعملي فص ثوم فقط. للبتنجان قلت لها خلي فص ثوم واحد بس. هنا حطينا زي ما انتوا شايفين فلفل حار اللي انتوا كنتوا شايفينه على الرخامة، وبتاع ده وفلفل رومي وثوم والحاجات دي كلها. بصوا حتى يا رنا بتوريكم، قلت لها يوريهم يا رنا. وهنحط بس هو فص ثوم هنستكفى بيه يا جدعان، يا جدعان واخدين بالكم، هنستكفى بيه. انا بوريكم ان الحاجة خلاص. ورانا بتفرم بتاع ده، بتفرم في الكبة. الحاجات دي بصراحة بستسهلها بقى يا جماعة، عشان خاطر يعني بستكفى بيها. انا معاكم اهو، ما روحتش في حتة، بنقلي البتنجان اهو. بس انا سايبة الفيديو ليكوا يعني بتتفرجوا. رنا عمالة تهزر. كان نفسي والله اصور لكم بالاجواء بس دي، بس يعني انا كان من التعب ما كنتش قادرة اتكلم. بصوا بقى زي ما انتوا شايفين كده. لا اله الا الله، لا اله الا الله. تليفون بيرن. بصوا بقى زي ما انتوا شايفين كده خلصنا. اهو يا جماعة. مطرح سليق البطاطس، فقلت لرنا ايه، اعمليه يا رنا يعني خلصي. لما الحاجة كده بتشطبيها اول باول فانت ايه، بترتاحي. تمام. بترتاحي كده ما انت بتشطبيها اول باول. بصي بقى البطاطس، بصي السمك بتاعها عامل ازاي. بصوا انا بحط يا جماعة ايه، سنة بتاع ده، اللهم صل على النبي، خل على البيض عشان ما يمسكش في القشر. دي شوية من الخلطة. طبعا بقى يا حبايبي احنا هنا اهو خلاص، خلينا البتنجان اهو زي العسل، يستاهل بقكم، زي العسل اهو يستاهل بقكم زي ما انتوا شايفين. آه بصوا اهو زي ما انتوا شايفين انا برصه بالطريقة دي، زي بعمل راق وراق اهو زي ما انتوا شايفين كده. علشان يوصل له يعني انا ممكن احط البتنجان كله واحط عليه، بس انا بعمل ايه، زي طبقة وطبقة. دي اخر طبقة اهي بحطها خلاص. رنا بقى كانت عمالة تكلمني وتهزر معايا وتضحك، ربنا يهديها يا رب هي واللي زيها. اهو برضو برش اهو. احنا بنحب الخلطة حتى لو كانت كتيرة يا جماعة. لما البرنجان لو خلص عادي بنغمسها، حتى لو جبنا اللي هي بتاعة المطاعم فاقوله كتر في الدقة. و بتعامل معاه فهو ايه يعني من كام سنة فعرفني، فاقوله لا كتر في الدقة، يعني زبونتهم بمعنى صح، فيروح مكتر في الدقة. أه حتى كده لو كده بتخلص بنغمسها. حتى اخواتي البنات برضو نفس الكلام، مش احنا بس يعني. انا خلصت اهو بقى وهعصر الليمون. الليمون ده سلطان البيت بجد. بصوا بقى المنظر. بص الطبق احمد حب ان هو يصوره لكم من تحت، مش عارفه ليه.
طبعًا إحنا جينا بقى قعدنا بُصّوا الأكل الشهي والله العظيم يستاهل بُقُّكم. طبعًا العلب دي أنا جايباها لأحمد ورنا بتاعة بطاطس، أهي زي ما أنتم شايفين كده العلبة عاملة 5 جنيه، جبت لهم الاتنين ب10 جنيه. تمام، حاجات كده أطفال يعني، وكل واحد بضاية وشوية بيض بطاطس اللي أنا حمّرتهم. بُصّوا الأكل يستاهل بُقُّكم. السلام عليكم.